اهم ما كاين في هذه المقابله ديال الدفاع الحسن الجديد والرجاء البيضاوي هي 3 بواه. اهم حاجه هي 3 بواه باش يشتغل في هذا المدرب في اريحيه ويشتغل في واحد الهدوء، لان قدر الله ما كانت واحد 3 بواه كان غيكون مضغوط، انك جايك مقابلات اللي هما صعاب، جايك فاس وجايك الوداد. يعني 3 بوان كانت مهمه اليوم، واخا انا ضد داك التغيير اللي دار في الاخر، انه كاين بحال كنقولوا باغي يشوف اللعابه، كل لاعب باغي يشوفه، بحال دخل بعدي، خرج بوكسو، دخل مقدم، خرج خفيفي، دخل فردوسي، خرج فردوسي، دخل داك الشريبي. يعني باغي يدور الجروب، باغي يشوف اللاعبين كله. هذه ماشي مقابله تجريبيه، هذه بطوله استفاضلو. خلي اللاعبين اللي كتلعب بهم، وفي نفس الوقت مع تاويل المقابلات غادا تجرب، غتشوف كل لاعب على حده. هادشي اللي كيبان لنا الاخوان. علاش؟ لان الدفاع الحسن يكون جاب الله يكون قدر الله وهذاك الهدف تحسب لهم، كتكون هضره اخرى في الاخر. يبداو يهزوك بالون، يبداو يهزوك بالون الكاري دي زويت، تقدر تصالحوا مع شي كره ويتعادلوا معاك ويمشيو ياخذوا بوان هكاك. واحد الحاجه كنلوم عاوتاني اللاعبين، لا الضحاك ولا بن الشيخ ولا خافي، يعني شي كواليت تزقلوا قبيله، راه ما يتزقلوش هذوك، راسهم راه الشبكه. يعني كنتي تسالي ماتش بواحد 5-0 اليز وتربح مرتاح، يعني دوك الكواري راه ما كيتزقلوش هذوك. يعني كيجيوك مقابلات بحال ما كون تزقلوا بحال هاد الكواري ما يمكنش. الضحاك زعما لاعب ديال سيليكسيونو بروفيسيونيل مكون في لاكاديمي تورقه، بحال ديك تزقل اخويا الضحاك. زقل واحد نقولوا صغير ولا لاعب عادي نقولوا، ولكن انت تبارك الله راك سيليكسيونا. المهم زير معنا سي الضحاك. اللهم الاخوان، احسن ما كاين هي 3 بوا، ومدرب يشتغل في واحد الاريحيه. ونتمناو الماتشات الجايين لا ديال المغرب فاسي وديال الوداد ولا ديال الزمامره نحصلوا على شي، على الاقل نجيبوا في المحاسبه بعض النقاط اللي معنا، نربحوا فاس وزمامره ونتعادلوا مع الوداد. المهم نجيبوا 7 النقاط في 3 الماتشات هذه. يعني حاليا فريق رجاء بيضاوي غادي ايطاب ايطاب، وان شاء الله مع هذا المدرب هذا ان شاء الله كيبان لي غيكون الخير قدام. غير واحد الحاجه الاخوان اللي نحاولوا نذكروا عليها، غنلقى دابا شحال من واحد غادي يقول لك كاينه اللمسه ديال المدرب، راه هاد اللمسه راه اللمسه ما كتبانش دابا. اي واحد كيفهم في الكره غادي يقول لك اللمسه ما كتبانش ديال المدرب. دابا كاين الديكليك، الحاج الديكليك هو اللي تيخدم. ملي كتجري على المدرب وتجيب مدرب، اغلبيه اللعابه كيقدموا احسن ما عندهم باش يرضوا داك المدرب ويبينوا ليه وكينتصروا في مقابلات. شي راه كنشوفوا في عده مقابلات في البطوله الوطنيه. يعني حاليا الحاج الديكليك هو اللي انتصر اليوم، والمدرب ان شاء الله ما غتبان البصمه ديالو من هنا لواحد 3 الماتشات ولا 4 ولا 5 الماتشات، عاد غنشوفوا داك بلون جو ديالو، وغادي نشوفوا السيستم باش كيلعب واللعاب الرسميين اللي غادي يحاول يلعب بهم. حتى هنا الاخوه كتاب الفيديو ديالنا. السلام عليكم ورحمه الله.